طبعا مثل ما لنا شايفين نحن عمليات القصف اللي عم تستهدف الأبنية السكنية بشكل مباشر. يعني هلا نحن مثل ما لنا شايفين صح بنشوف البناء مثل ما هو واقف، يعني ما انهدم بشكل كامل، ولكن من الداخل تهدم لأنه كان الصاروخ عم يستهدف وسط الأبنية السكنية. عند الساحة بأكملها. طبعا هاي الساحة السكنية. هلا نحن صرنا يعني ما بقولوا بوسط أحد الأبنية السكنية داخل حي الوعر. وهالدمار هذا كلياته يعني هون نطلع للأعلى بنشوف السماء ما في شيء بيحمينا أو شيء بيغطي علينا، إنه الصاروخ هدم المنطقة بأكملها. حتى هون عندنا يعني إذا ننظر ونشوف ممتلكات الأهالي، ممتلكات المدنيين، يعني ما كان أي شيء من ممتلكات المدنيين، يعني كل شيء مثل ما لنا شايفين تهدم، ما تم جدران بالأصل، ما فتنا هلا من الباب، مثل ما لنا شايفين كل شيء تدمر. وهي عينة صغيرة عن الدمار اللي عم يخلفه القصف، إن كان بالطيران أو بالأسطوانات أو بالدبابات والمدفعية والهاون. هاي كلها حجارة، لربما بأي لحظة يعني لا سمح الله تنهال علينا، لأنه كان القصف كثير قوي وشديد.